نحينا légèrement برك la longueur هذه dépasse ال côté تاع la mèche تاعها، تكون فيهم petite différence، ماشي زعما ماشي carré classique، ماشي carré plongeon، un mélange. Donc حنا نعاود نطراسيها la coupe كامل، ومن بعد نعاود نبدا نخدم ال côté الفوقاني تاع la forme تاع la coupe. Donc نبداو نديرو لها شوية effilé، mais ماشي ما نخليلهاش بزاف ال volume، خاطر déjà باش ما ننفخلهاش بزاف راسها. تما لازم هنايا هي يكون aplati هنا، ماشي ما يكونش طالع بزاف، ما يجيش bombé بزاف، غير هنايا نبومبي، نسحق انا ال bombé هنا. نبدا نبدا في ال bombé تاعها لهنا، هذا ال devant خليه هو الخرج. راه باين لكم ال côté ديال طويل تا مخدوم، ماشي كيف كيف. هذا مخدوم carré classique ومنا non ماشي plongeon، juste la pointe ويفيليتها شوية، شغل ما خرجتش هذاك ال carré. بالعاني درت لي oui تقدري تعطي له شوية سخانه في السيشوار، تقدري ديريه شوية تحت الكعب، mais ما لازمش تخليه par نص ساعة تحت الكعب، تمدي له 5 دقايق 10 دقايق تعاودي تحطيها. لكن الغوموفور يحب زوج حاجات، يحب السخانه ويحب الوقت. plus تعطي له السخانه، même لا كان دايرة الكحل عندها 3 سنين ولا 4 سنين تنحيهولها، même لا كان دايرة الاحمر pendant 3 ولا 4 تنحيهولها. Ce qui est bien c'est que مور هاد الاحمر والكحل تقدري ديري واش تحبي، تحبي ديري la couleur، تحبي ديري les mèches، تحبي ديري الحاجة اللي حبيتها ديريها. تقدري par exemple حنا ما نستعملوش باش نحيو هكا toute une tête، ونستعملوه باش وحده اللي تكون عندها شعرها احمر ولا تقول لك كرهت من هذا الاحمر نحيهولي. Au lieu كيما قال فيه نديرو décaper ولا شعرها كيما تقولوا نتوما décaper، هذه كلمة قلنا نحيوها من القاموس تاع الحسابات ونقولوا au lieu de gommer شعرها واش ديري هذا؟ Vous utilisez le remouleur تنحيلها الاحمر ومن بعد تشوفيها وين حابة تروح بلا ما تحرقي لها شعرها، بلا ما تديريهولها، بلا ما يصرى لك مشكل في le salon coiffeur تاعك. Au contraire le remouveur انا par exemple تجي وحده تقول لك ديري les mèches، وعلى بالك بلي مخلطه في شعرها، شفتي بلي عندها des anciennes mèches وراهي دايرة rinçage في ال rinçage وراحت وحدها par exemple دارت ال couleur في الدار، انت على بالك بلي من راح يخرجوا لك. Impossible يخرجوا لك. اما لا ديري ال remover غير في longueurs، نحي كاع واش كاين، هذيك التشكشوكه كيما نقول انا، هذيك التشكشوكه كاع اللي في longueurs نحيها، ومن بعد خدمي les mèches تاعك في امان الله، حتى حاجة ما تحبسك. En plus اليوم الصيفية درنا لكم حنا d'habitude، شكون اللي ما فين بالغوموفر عندنا في الجزائر؟ حليمه، شحال كنتي تشريه؟ مليون، très bien. اذا اليوم درنا لكم تخفيض شباب بزاف، 500,000، d'accord؟ بالنسبة للغموضه. Alors كاين ثاني، انا نحب الغموضه، نحب يعني كل حفافه اللي حبت يكونوا les mèches تاعها parfaites، وحنا les Algériens نموتوا على les mèches، à chaque fois ندير les mèches، les mèches، les mèches. صح، le problème les clients تاعنا يخلطوا بزاف في شعرهم، هي دارت الشاطه، هي دارت tressage، قالوا هذه هذا مع هذا. هذيك التشكشوكه كيفاش نحيها بالغموضه؟ كي يكونوا هكا تقدري même فوق ال bonnet تخرجي كاع les mèches تاعك فوق ال bonnet وتخدمي الغموضه فوق ال bonnet. كي تكملي خدمتك تاع الغموضه، باش ما تاكليش بزاف ال produit، شلي لها وهي toujours عندها ال bonnet، تجبدي لها شعرها وديري les mèches تاعك. C'est-à-dire oui، تفضلي. Le temps de pose عينك ميزانك، ويقول لك السخانه والوقت، تقدر تقعد ساعه، تقدر تقعد زوج، donc ça dépend. تجيك وحده عندها الكحل، صافي 5 سنين وهي دارت الكحل، minimum لازمها 3 سوايع. واش مليح ثاني فيه؟ تقدري ديري deux applications، هذه وهذه، d'accord؟ تفضلي، ما سمعتكش مدام. Est-ce que دوك نقول لكم حاجه، généralement هذه هي الغلطة تاعكم نتوما كي تخدموا le noir. كاين des clientes تجي تقول لك انا راني دايرة le noir صافي 5 سنين، d'accord؟ بصح انا نسقسيها، تي فوق من حط noir، noir من حطها فيه؟ انا نقول لك فوق châtain foncé، فوق كحل. كانوا عندها الشيب وخافت خلطاتو بالكحل. انت كي تنحي الكحل تاع ال pigment cosmétique ولا تخرجي في الكحل تاع شعرها naturel، تخرجي في la base تاعها، تخرجي فوق من حطيتي ال produit، خاطر هو فوق la base naturelle يدير والو. ولا كنتي par exemple باش حطيتي الاحمر، tu as éclairci، كان درتيه فوق l'orange، الاحمر حطيتيه باش يخرج لك احمر شباب، كي تنحى الاحمر تخرجي فوق هذاك l'orange الكحل. ولا كانت حطاتو فوق châtain foncé ولا فوق كحل، تخرج فوق الكحل، بصح يخرج الكحل cheveux naturel تاعها، ماشي اللي مديور ب la couleur، فهمتيني؟ حنا واش يجينا واعر؟ ما يجيناش واعر cheveux naturel كحل نطلعو به، حنا يجينا واعر الكحل cosmétique تاع la couleur تاع.